مساء الخير، مرحبا بكم الناس الكل معنا على قناة تونسنا في عدد جديد من الجمعية. ولينا نتراشقوا بالتهم خاصة الجمعيات، يا انتم يا ترجي يا مناشدين بن علي. هل هنالك من لم يناشد بن علي؟ وكان كانت عنده مصداقية الكتاب هذايا، اول واحد يتحط في القائمة وبالقراء يتكتب هو طارق ذياب. علاش ولادنا في ماتشوات في تونس نشوفوا اللعب ونشوفوهم مع équipe ات اخرى من افريقيا نوع اخر ولعب اخر؟ اين وزارة الشباب والرياضة؟ جمودي قدم درس لتونس الكل، قال رئيس الدولة هو القائد الأعلى للقوات المسلحة وأنا عسكري منضبط لا أرد عليه. المشهد هذايا ما نحبوش نشوفوه في الرياضة التونسية وفي الشوارع التونسية زاد. وممكن ما تتعودش هذه في تاريخ حتى CSS مجموعة كالمجموعة هذه. بديت كمسير صغير وقعدت بشوي بشوي ناخذ في بلاصتي. ناصر البدوي الحمد لله وعيني ما تذوق. عملوا البخوخ. عملوا البخوخ. أي. الجمعية في سهرية كل جمعة 9 متاع الليل مباشرة على تونسنا.